شوارع كلها. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله انكم بخير وعلى خير. البنات، شوفوا الفرق ديال الديور في بلجيكا وفي هولندا. دابا انا في هولندا البنات. شوفوا ما شاء الله، عندهم الديور ديال الارض، وفي نفس الوقت البنات صراحة كاين الفرق بزاف بين انتوربن وهولندا، يعني في النقاء، يعني الصراحة حتى كيف كيزرعوا هكا الورود، الاشجار، يعني حدا دارهم كما كتشوفوا. هذا قرية. هذه البادية ديالهم، صراحة بلاصة زوينة وهاديه، ما فيهاش الناس، يعني هكا صداع. صراحة والله يعني انسان من احسن، يعني كنصيحه ديالي اللي عندها الوليدات، من احسن تسكن في شي بلاصة ما فيهاش يعني الناس بزاف، ما فيهاش هكا القهاوي، ما فيهاش البلايص اللي ماشي مزيانين. صراحة من احسن يعني شي بلاصة هادئه. والله البنات الصراحة يعني انسان كينعس مرتاح. صراحة الجو زوين في هولندا كما كتشوفوا. درت لكم شوية هذا الفيديو ديال جولة في هولندا، وان شاء الله غادي نحط لكم فيديوهات اخرين ديال المحلات. كما كتشوفوا البنات، شوف في التنظيم، شوفوا البنات، يعني صراحة فرق كبير في بلجيكا والله، النقاوه والمعاملة ديالهم سبحان الله مختلفة مع الوليدات، خصيصا فوقاش كيشوفوا هكا وليدات جوج، ثلاثة، أربعة، يعني كيلعبوا معاهم، كيضحكوا معاهم، يعني فرق كبير صراحة. شوفوا البنات الطبيعة ما شاء الله، هما أكثر كيحبوا الورد بزاف، يعني ما تقدرش تلقى شي بلاصة ما فيها لا الورد لا حتى شي حاجة، كلشي ورد، كلشي كيزرع، كيديروه اي حاجه. شوفوا ما شاء الله بحال ديال العرس. شوفوا ما شاء الله البنات، صراحة الفرق كبير بزاف. دابا غادي نمشي لليدل وان شاء الله نتلاقاو. المهم البنات، كما كتشوفوا رجعت عندكم. شوفوا الديور ديال social. صراحة البنات هما سبحان الله ماشي بحال بلجيكا، يعني عندهم غير جوج الوليدات ولا ثلاثة كيعطوهم الدار ديال الارض، يعني فيها الحديقه، والوليدات كيكونوا مرتاحين يعني كيلعبوا، ما كيعياوش وما كيدابزوش مع بعضياتهم. صراحة عندهم ديور صراحة زوينين ما شاء الله، الكوزينات كبار، البيوت ديال النعاس كبار كما كتشوفوا البنات. هادو كاع ديال social. كما كتشوفوا الفرق كبير يعني في هولندا وبلجيكا. صراحة في بلجيكا كيتعطلوا، ما كيعطوكش ديور، كتستنى، يعني عندك خمسة ستة ديال الوليدات ما كيعطوكش الدار للاسف، كتستنى، كتصبر. المهم انا صورت لكم الفرق باش تشوفوا يعني الفرق بين هولندا وبلجيكا، يعني في الديور حقيقة هولندا احسن. ديور كيعطيوهم دغيا اللي عندهم الوليدات اسبقيه، اللي عندهم جوج او ثلاثه، على الاقل ثلاثة عندهم الاسبقيه، ماشي بحال بلجيكا يكون عندك خمسة ستة ما كيعطيوكش صراحة، يعني كتصبر، كتستنى، كتقاتل حتى ولاو عطاوك. كيعطيو على 10 سنين، على 14 عام، يعني كيعطيو على واحد النمر الصراحة صعيب بزاف. هولندا صراحة يعني عندهم ديور زوينين وكيعطيو يعني دغيا. المهم البنات رجعت عندكم. دابا غادي ندخل في ليدل. كما كتشوفوا البنات ما شاء الله، ليدل او البرت هاين او كروفات، الصراحة عندهم الاسعار البنات رخاص، احسن من بلجيكا. يعني من احسن اللي عنده سيارة والله الى البنات غير يجي يتقدى من هولندا، حيت عندهم الفرق بزاف ديال الحاجات كيديرون فيهم التخفيضات بزاف، وعندهم يعني محلات كبار، يعني فرق كما كتشوفوا هنا. انا دايرين برومو، دايرين تخفيضات. ان شاء الله غنشارك معكم حاجات اللي فيهم تخفيضات. دابا نهزو هاد الكروسه باش ان شاء الله تشوفوا شنو هو الجديد. المهم البنات رجعت لكم، جيت نشوف هادو ديال الاطفال البنات، دايرين 2 اورو، صراحة زوينين البنات كما كتشوفوا. فيهم هادي كتحيد بوحدها، وفيهم هادي، فيهم ثلاثة، يعني يديروا فيهم الفواكه، الخضرة، الخبز، يعني كلشي ديال المدرسة. صراحة البنات زوينين كبار، الوليدات فيهم هاد النوع، فيهم هاد النوع. كاينين حتى هادو البنات زوينين، 23 اورو. شوفوا البنات، صراحة كاين والله الا الفرق كبير البنات. شوفوا هادو ثقال ما شاء الله، كيديروا فيهم بزاف ديال الحاجات. شوفوا البنات، دايرين برومو كما قلت لكم، دايرين تخفيضات. شوفوا الصراحة البنات واعره. بغيت نشارك معكم هذه البنات، دايرة 2 اورو. نصحتني بها العائلة ديالي هنا، قالت لي زوينه، القهوه، ماكينة ديال القهوه، ديك الترموس ديال الماء اللي كاين كنديروا فيه الماء سخون، قالت لي زوينة البنات. نصحتني بهذا ونصحتني بهذا ديال الحوايج، حتى هو داير تخفيضات البنات. حتى هذا نصحتني به، حاجة البيضة قالت لي زوين. يعني زيت معلومات كما كتشوفوا. كاين حتى هذا البنات ديال الفران. شوفوا البنات، هذا ديال المجمر ديال الضو ديال الشوا، حتى هذا البنات قالت لي زوين، دايرين التخفيضات. شوفوا البنات، هادو البلاستيكه ديال الزبل حاشاكم، فيهم ريحه ديال البرتقال، كاين فيهم ريحه ديال الحامض. صراحة البنات واعرين، سبحان الله، بحال كاين فيهم يعني نيشان. شوفوا البنات، دايرين برومو. كاين هذا عاود، هذا داروا فيه برومو ديال الدوش، ديال الحمام، اللي عنده المشكل هكا ما كينزلش الماء كما كتشوفوا. صراحة البنات زوين، ودايرين في هذا 2 اورو البنات الجوج كما كتشوفوا. هذه ديال الماكينة ديال الماعن البنات، الصراحة زوين، ثمن مناسب، يعني اورو الواحد كما كتشوفوا. صراحة زوينة البنات، صراحة كاين الفرق والله البنات كاين الفرق. الانسان اللي عنده السيارة ولا غير يجي. كاين هذا ديال اليدين ديال الحامض. كاين هادو البنات بونجات كما كتشوفوا. المهم البنات، خليكم معايا، ان شاء الله غنصور معكم اي حاجة اللي لقيت فيها فرق، يعني فرق بين بلجيكا وهولندا البنات. والله الصراحة كاين حاجات زوينين. شوفوا الورد هذا، داروا فيه تخفيضات 5 اورو، ديال هذا فونكليس، فيه الزبيب، فيه كلشي البنات، تبارك الله كبير، دايرين فيه تخفيض. وهذا البنات عاود XL 8 اورو. شوفوا تبارك الله البنات، شوفوا الخير تبارك الله بشحال فيه. هذه قهوه الكحله XL 48 حبه البنات. شوفوا كاينه القهوة الكحله، كتعجبو القهوة الكحله. كاين هذه، شوفوا البنات ماركه. شوفوا البنات هذه حتى هذا، شوف الثمن ديالو البنات، 80 سنت. صراحة البنات واعر. شوفوا هذه البنات، فيها 5 ب4 اورو هذه كما كتشوفوا. وكاين هذا النوع حتى هذه البنات، في هذه فيها وحده كما كتشوفوا، هاي الثمن ديالها. وهذا ديال الدوش البنات، حتى هذا زوين ديال الرجال، هذا داير اورو و19 سنت كما كتشوفوا البنات. صراحة كاين الفرق يعني حقيقه. غادي نهز جوج منهم كما كتشوفوا هنا. هادي دايرين فيها التخفيضات هادي. وهنا شوفوا البنات، هنا عندهم بحال شكل الدواء، فيتامين، هذه كريمة البنات ديال عندهم شي مشكل. المهم انا غير كنصوركم، عمر ما شريتهم، ولكن صراحة بحال ما شفتهمش انا في الدي ولا في ليدل. شوفوا البنات هنا، المهم انا غنصور لكم واللي عرفت ديال من تقولها لي. شوفوا البنات، هذه كان ديال الراس، فيتامين، حيت عندهم بزاف ديال الفيتامين. شوفوا البنات هنا، هذه كاينه، هذه هادو حبوب البنات. المهم فيهم الالوان، فيهم الازرق، هادو باين فيتامين. وهادو البنات كيحيدوا المكياج. شوفوا هنا هادو ديال الماكياج البنات، صراحة ثمن مناسب البنات، اورو 29، اورو 39. شوفوا هذا ديال الاسنان، هذا البنات داير اورو 49. شوفوا كما كتشوفوا، صراحة البنات والله راه رخاص بزاف كما كتشوفوا. جات عندكم البنات هذه ديال قويت، تبارك الله شحال كبيره. شوفوا ما شاء الله، دايرة 2.59 البنات. كاينين بعض الحوايج ما عندهمش يعني في بلجيكا، ما كاينينش هنا في هولندا، بحال الحليب ديال الوليدات الصغار، كاين نوع ديال الحليب ما عندهمش. الصراحة صعيبه، بعض المرات كتمشي وما كتلقاش هذيك الحاجة اللي كتستعمل دائما، يعني كتلقاي الصعوبه. وهنا هاد القهوة البنات كما كتشوفوا دايرة اورو 59. هنا في بلجيكا كدير 3 اورو، قبل كانت كدير 2 اورو، ولات كدير 3 اورو البنات. الصراحة رخيصه، يعني قهوة وحده ما غاديش نلقاو الفرصه. كاين البنات هذا ديال البودر، هذا النوع ديال العسل داير 2 اورو البنات. كاين هذا ب2 اورو، هذا ب2 اورو 19 سنت. والله البنات كاين الفرق حقيقه. كاين هاد القهوة هاد النوع كما كتشوفوا، كاين هادي، والله البنات الفرق كبير. كاين هادي تقريبا 10 اورو مطحونه البنات، كاين حبوبات وكاين مطحونه كما كتشوفوا. كاين هنا اتاي ديال الاعشاب، ديال النافع والنعناع البنات كما كتشوفوا، داير اورو 19 هذا. كاين هذا ديال العسل، شوفوا البنات صراحة زوين، داير اورو 49. كاين ديال القرفه. صراحة البنات والله راه كاين الفرق، يعني كاين الفرق بزاف كما قلت لكم. ما شاء الله عندهم، يعني عندهم اشياء محلات كبار. وهنا الباستا وداك الجهة ديال المقارون كما كتشوفوا، ديال المطيشه، ديال سميتو ديال تاكوس دايرة اورو البنات، حجم كبير حتى هو داير اورو. المهم البنات كما قلت لكم كاين حاجات ما كاينينش هنا دايرين تخفيضات البنات ديال الشمس، 5 اورو، 3 اورو، 8 اورو. شوفوا البنات دايرين فيهم تخفيضات. كاينين بعض الحاجات ما كاينينش هنا البنات بحال الحليب، كاين فرق. المهم هنا هادشي البنات ديال السياق، حتى هنا البنات الصراحة كاين الفرق كما كتشوفوا. المهم البنات نتمنى ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو، ما تبخلوش عليا بال like وبالاشتراك في القناة باش ان شاء الله يوصلكم كل جديد ديالي. وان شاء الله استناو فيديو اخر ان شاء الله نشارك معكم حوايج التخفيضات اللي دايرين عاود في هولندا. فرجه ممتعة.